جميعا. كيفكم، شو اخباركم؟ وان شاء الله تكونوا تمام. ورجعنا لكم بفيديو جديد. مع كريم واندريس من قناة One One House. رمضان كريم عليكم، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. امين يا رب. ما بنعرف بالضبط امتى حينزل هذا الفيديو برمضان، لان احنا عم نصور قبل رمضان، واليوم عندنا تحدي الاخرس والاعمى والاطرش. أكلة اليوم هي كوسة، كوسة محشي. إن شاء الله ما نجيب العيد، مشان هيك خلونا نفوت بالفيديو، ما حنطول عليكم أكثر. ما تنسونا من ال like وال share وجلب الخير، وخلونا نفوت بالفيديو. Let's go. كل 5 دقائق رح تتغير ال role بيناتنا، اذا كنت انا الاعمى حصير بعد الاطرش وما الى ذلك، تمام؟ مشان نعرف هلا مين بدنا نلعب كومباني اسمه. يلا، اللي بيطلع اول واحد هو الاعمى. لا، بنتفق مثلا على الاعمى، اللي بيطلع المختلف بس هو الاعمى. Okay. لا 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 لا، عم نتفق انه رأيي. معقول؟ كومبانيس. شو الحركة هاي؟ شو؟ كومبانيس. شو هذا انت؟ أنا مختلفة، أنا شوفون. اعمى اعمى هي. شو عم يعمل؟ لا، شلون؟ عم يجهزها حسب. شلون؟ طيب يلا، انت الاعمى، اخرس يلا. اخرس هلا؟ حجر. حجر خلص. هي اعمى. حجر خلص. بدك انت ولا جوز فرد؟ جوز فرد، جوز فرد، جوز فرد. جوز. انا فرد. ايه، 1 2 3 6. انا خلاص، ليش ما بكون اخرس؟ اخرس لك. اخرس لك يا عمي يلا. اخرس. خلاص. قبل ما نبلش، حنعتمد في عملية طبخ هذه الأكلة على الشيف عمر، الله يبارك له. حنمشي معه بالفيديو نوعا ما، وكل 5 دقائق حنبدل بالوضعية. جاهزين؟ Timer كل 5 دقائق، تمام؟ يلا، أنا فتت بال mood، أنا ما عاد شوف، ما عاد شوفكم. أنا بشوف أول شيء لازم نحن نحفر الكوسة. صح. لا، ومو نحفر الكوسة، نقطع الكوسة، ونقطع الفلفل، ونقطع الباذنجان، ونوصل لمرحلة الحفر. هذا اجدب ولا اجدب؟ أنا مو لازم نخلط الرز واللحمة ولا لا؟ مو؟ الرز واللحمة، لا. أول شيء تتبيلة. ليش؟ ما أنت بدك تخلص من الوقت اللي هي. Okay يلا يلا يلا، ما نفس الشيء. ولي صوته شو هذا؟ إنه الشيف عمر عم يطبخ هيك، لازم نقلد الشيف عمر. شو؟ شو ادلق ادلق. أنا ما عم استفاد. كم معلقة ملح؟ كم معلقة ملح؟ معلقة واحدة، معلقة واحدة. Okay، شكلي أنا بدي أخلط أنا. بس؟ نص معلقة؟ معلقة شو عم تحطوا؟ شو هاد؟ فلفل أسود. فلفل أسود، شكرا. طلع في communication. نعم. ثلاث أرباع، نص. هي شو؟ هي شو؟ هي يا ستي يمكن 7 بهارات. 7 بهارات، اخلط؟ أنا بلشت أتعلم لغة جديدة مع جوزي. أنا هلا قاعدة ما عم بعمل شيء، بس شكلي أنا اللي رح أخلط. ثلاث أرباع، ربع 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 معلقة. الله عليك. شوف، بدي شوف، ما عم شوف. نص معلقة، نص معلقة. هيك؟ منيحة، ماشي حالها. حطيها، اضربيها طق. كمان كمان، هدي هدي هدي. خالصين، بس خلط هلا. اخلطهم؟ خلطيهم بايديكي. لا عم بمزح، عم بمزح، بس لانه كثير غليظ انك تفوت ايدك، بس ما عم بتشوف شو عم تحط. انا بحب الشيء اللي جوا، بس ما عم شوف. خلص تخيلي لحمة ورز، لحمة ورز. اسرع اسرع. ايه ايه. نطام؟ اندريس، انت عم يشوفني؟ ما عم يشوفني، خليه يشوفني. اندريس انت قطعها من فوق، انا بقطعها من تحت. انا اقطع من فوق وانت بتقطعي من تحت. Yes، يا ويلك ال communication. ايه انا برايي هي هيك. هاي ما بتكبها، تجي فوقها هاي هيك. شو هلا؟ مليت، ما عاد اعرف، حركت كل الجهات داخل ايد. انا شايفهم تمام يا. تمام؟ يلا نوقف نبدل ال switch او نروح نغسل ايدي. يلا تم تبديل الشخصيات، هلا صار هذا اعمى وهي الخرسه وانا الاطرش. جينا هلا على حفر الكوسه ولا؟ يلا امسك. طيب طيب هلا بنقيس، بنعمل مقاسات. انا اول مره بحفر كوسه يا جماعه. والله اذا حفر الكوسه يا نسوان تهلكونا فيه انه اوعى اوعى. والله ما بعرف يا زلمه، easy easy يا زلمه. نحن اللي بنحفر كوسه ونسد بيت وما بعرف شو. ما بدها شيء يا اخي، ما بدها شيء لك. كوسه. ما بدها شيء. يلعن ام الكوسايه من عندي ولو. ما بدها شيء. اول كوسايه بحفرها بحياتي ما بخشتها. وانا مغمض عيوني بحفر الكوسه. ورجيني كوسايتك، يا ويلك شو بط. ثاني كوساية. انه ثاني كوساية انت صرت عن جد عم تحكي؟ والله طلعت ست بيت لك عبود، مين بيطبخ هون بالعادة، هو ولا انت؟ هو؟ نعم. 2000 years later. هلا نحن خلصنا الحفر، حفرنا تقريبا كل الكوسايات. انا بعتذر انه حكيت يا نسوان انه هذا الموضوع سهل، الموضوع ما طلع سهل، موضوع انه ترقق الكوساية من الحواف طلع مو سهل. سلمنا الموضوع لانوش، وانا وعمرو كنا بس عم نحفر الاساسيات وهي عم تفضي، لهيك حنعمل تنظيفه لهون ونرجع لكم فيما بعد ونغير الادوار كمان. هلا بعد ما قمنا بحفر الكوسه حننتقل للمرحلة التالية الا وهي حفر الكوسه. يلا تفضلوا. بدنا نحشي نحطهم هون، بعدين نعمل المرقه بنحطهم بالطنجره. تمام تمام، فينا نبدا؟ ايه. نباشر؟ شو فينا نباشر. صح؟ شو بدك؟ ما تحكي معي، انت عم تحكي مع الشخص الغلط، الشخص اللي جنبك لازم تحكي معه. انا بس بدي اعرف اذا عم بحشي كوسة صح؟ انت الشخص اللي جنبك لازم تحكي معه. ايه بس للمعلومة الكوساية يا شباب ما لازم تحشوها كثير، ايه ما لازم تحشوها كثير مشان نقدر يستوي الرز واللحمة. تمام تمام، شكرا عفوا على مشاركتكم الحلوة. ايه كثير تمام. يلا سلمتك كوسايتك نفسها طالعة. بدلو بدلو ما عم بسمعك. timer timer. timer. إيه ما عم بسمع، انا بدي اسمع. okay stop مشان نغير الادوار. يلا stop مشان نغير الادوار. يلا بلش ال timer. حبيبي هي فيها شو بتعمل فيها؟ شو خلي هذا اندرس يحكي. بعيني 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 حطيها. شوف الا انها منيحة ولا لا؟ يا منيحة ممتازة كثير. شو بدك؟ ما اشتغلت في شيء. شو الا؟ الا انه good ولا not good؟ ايه انه شو كثير منيحة، سلم ايديك يا رب. شكرا هيك كثير. قيمها؟ هي منيحة ولا لا؟ النوش تحكي؟ احكي مع النوش اذا لا ولا ايه؟ انا هي هلا هو اعطاني اياها، قلت له هي محشية كثير، قلت له شو هلا انا شايفها كثير okay و good وتمام، ما بعرف شو بدكم انتم. شو؟ انوش خالص كل شيء، انوش خالص. okay يعطيك العافية. ايه يلا هلا عملية صف الكوسة. كوسة كوسة ما بتعرفي؟ ما بتعرفي كوسة. sorry يا خبري. هلا اول مفروض سفل الطنجرة حسب الشيف عمر الله يبارك له انه الواحد يحط عصاعيص، بس مع انه نحن ما بنحب العصاعيص وما عصاعيص والقصص هاي، فما حنحط شيء بالسفل، حنحط الكوساية مثل ما هي على السفل. اندريس روح جيب موبايل النوش من على الطاولة. ايوه مسارات يلا افتح على فيديو الشيف عمر. ايوه وشوف شلون عم يحط الهي. ايه وشوف. يا سلام. بدنا معلقتين ونص كبار دبس بندورة. هيك اندريس. مين عم يشتغل هلا؟ انت؟ انا برأيي زبطت الهي، اعطيني الجاط، وين الجاط؟ معلقتين ونص. هيك منيح معلقة؟ ايه حطها. ايه هون نزلها. لسه بدنا 1.5. ايه هيك تمام. معلقة ملح صغيرة. حطيها انت يلا. عشان ما نجيب العيد بالملح، بتعرفوا الملح هي. نصف معلقة صغيرة بهارات مشكلة، بهارات مشكلة هون. رشة ملح، رشة فلفل، رح رشها أنا. هون؟ 4 معالق كبيرة نعناع يابس. 4 معالق كبيرة؟ يا لطيف. شو أكلة نعناع يابس هي؟ امسك لي هي التوماية وبرش لي اياها على الصغير، خليه يبرش على الصغير. وين الجواب؟ بس هون صغير شكله. هون تحت. بعد ما نحن ضفنا الشغلات نكمل اول شيء هلا بدنا نكمل الصلصه، واعتقد تكمله الصلصه لازم نحط المي. انت بس اهدى لي حالك. توم توم توم. ما عم بسمعك. اندريس فرجيها التوم. شو اعمل فيه؟ ما بدنا نخلص لسه لازم نحطهم؟ ايه بنخلصهم ولا؟ طيب okay. ايه يا جماعة في شغله جبنا عيد فيها، واللي هي انه هو كان مستلم الحكي وانه كيف نعمل الصلصه. حطينا النعناع والثوم بقلب الصلصه. هو شفنا شيف عمر انه بيحط لحال النعناع والثوم، يعني بعد ما يغلوا شوي بنحط نعناع وثوم. هو خلانا نحطهم مع بعض، مع انه هو تحدي وتحدي، فرح نكمل كل شيء مثل ما عملناهم. ان شاء الله يطلع طيب. ثوم. هي الشاط، هي المي، لولي بس. بوبا وين راحت النوش؟ استغفر الله العظيم. يلا حط مي، انتوا قولوا لي بس. معلش بس شوي اهدى اهدى، معلش تنضار لعندهم. تعالوا شوفوا، شوفوا الصوص وين عم ينزل مع نعناع وثوم. ويلك آسف بس ما قدرت اتحمل. لسه بدها مرقة ركض. بدها مرقة كتير. بدها مرقة منيح. يا ويلك شلون بدنا نخلطه؟ أنا بقول أنا برأيي نضيف دبس بندورة كمان تزيد فوق، لأنه إذا هيك بتنزع طعمة الصوص اللي عملتها من الأساس. لهون يا جماعة بنكون خالصين، لا رايحين نحطها على النار، وبعد ما نحطها على النار نرجع لكم. لازم تكون خالصة، لازم نسكرها ونكبسها، وبعدين بس تخلص من النار نجي بندوقها. يلا يلا على النار. يلا اجا وقت التقييم لكوسا محشي من 3 اشخاص. لحظة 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 لحظة، مين راح يكون الأعمى والأخرس والأطرش هلا؟ لأنه الأخرس ما حيقدر ياكل. انت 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 اخر شيء. لا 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 مري انت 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 انت. انا اعمى انا اعمى. انا حاخذ بايدي مع شباب من الاخر. فرجيتهم الكوسايات. انا اصلا عم بستنى الاكلة الجاي مشان تكون كبسة سعودية وناكلها بايدينا. لا بس لحظة لحظة، اذا بتطلع طيبة نحن عملناها ونحن مغمضين، خلينا انا بعرف انا بعرف. يلا هلا هيك هبلش ياكل. اكل. بسم الله. 1 2 3. فظيعة. لا لا بس عن جد ما وصل ملح. والله شيء طيبة. يا جماعة شوفوا، ما بعرف إذا مبين شيء عندكم، بس هذا الشيء كثير طيب، كل عام وانتم بخير. عن جد كأول مرة اي والله رمضان كريم. اكتبوا لنا انتم شو تغديتوا اليوم وشو كانت سفرة رمضانية اليوم. اكتبوا لنا اذا انتم من مشجعين الكوسة ولا ولا الباذنجان ولا الباذنجان. yep انا من ناحيتي كوسة. ومين مثلي اللي بيشيل قشرة وبياكل الحشوة؟ باكلها مع الصوص ومع اللبن. استغربوا ايه استغربوا. وهل يا ترى انت من جماعة بعد الكوسة اللي بتشرب صوص ولا كولا؟ من ناحيتي كولا. وانا من ناحيتي كولا. فانا برايي ما تنسوا من ال like ال share وجد الغير. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. نحن بنحبكم كثير يا احلى عائلة ال One House. نحن رحنا. صوتك ما بدي اسمعه.